اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كل سنة وانتم طيبين، وكل سنة والأمة الإسلامية بخير يا رب العالمين، وكل اللي بتتمنوه تلاقوه بإذن الرحمن. ما تنسوش تحطوا لايك ونشترك في القناة لو ما اشتركناش في قناتنا المتواضعة، ونعمل كومنت حلو كده من قلوبكم، ونسمي بسم الله ونخش في الموضوع. معانا كيلو من الوراك، بعد ما غسلناها ونقعناها وظبطناها طبعا بالليمون والملح والكلام ده كله. غزغزيها، قطعيها شرايح كأنك بتقطعي عدوك. تمام. معانا طبعا كان في بداية الفيديو فلفلاية، على طماطمتين كده، على بصلاية. تمام. هنفرم الكلام ده كله في الخلاط. بما ان احنا ما حطيناش توم، فهنحط معلقة توم من الخلاط، من معلش الهوم بتاعنا، وننزل بالتوابل بتاعتنا بقى الحلوة المحترمة: فلفل وكمون وملح وبابريكا وحبة من القرفة. خلاص، حلو الكلام، حلو الكلام. هتديها بقى تقليبة في كده فوق وتحت، وبعد كده هنرفعها على نار هادية متوسطة يعني، لحد ما تبتدي ان هي كده تاخد تشويحة كده فوق، او تاخد نص سوا. هنزود لها شوية مية. حلو الكلام، خليكم معايا واحدة واحدة، كأنها بالظبط متبلة فراخ، كأنك انت بالظبط عاملاها تتبيلة المشوي. دي تتبيلة المشاوي على فكرة، بس اللي انا عايزة منها شوربة. ليه؟ عشان هعمل بقى ملوخية. واخدين بالكم من الخلطة دي؟ خليكم مركزين بقى وشوفوا الصينية الجبارة بتاعتنا دي هنعملها ازاي. خليكم بقى معايا واحدة واحدة كده، وما تروحوش شمال ولا يمين، وخليكم معايا هنا عشان ايه، ما تتلخبطوش ولا تنسوا اي حاجة. خليكم هنا مع اختكم. بص بقى، طماطمية كده، طماطمتين على قد الصينية بتاعتك. اعملي فيها طماطم شرايح، فلفل شرايح، حابة تضيفي الالوان انت وذوقك، انت وحسب ما بتحبي وتاكلي. وهي بصلاية نص تحت ونص فوق، ده لو صينيتك صغيرة يعني زي حالاتي كده مش كبيرة يعني. ومعانا بطاطسيتين، والله دول بطاطسيتين بالعدد، بعد ما قشرناها طبعا خرطناهم تخريط حلقان كده، او يلا ما علينا ما علينا. وحطيناهم طبعا، انتوا فاهميني طبعا. هننزل عليهم بباقي الكمية، اللي هو الايه: طماطمايه، الفلفلايه، البصلايه. حلو الكلام، حلو الكلام. المهم خلينا في موضوعنا. جات لي مكالمة تليفون سدت نفسي وعطلتني عن الشغل. يلا الحمد لله جت سليمة. المهم، انا كنت بقول لك ايه، والله ما انا عارف. بصوا بقى، احنا هنعمل تركاية حلوة قوي للصينية دي، بجد بجد. جربوا الطريقة، مش هتندموا عليها، هتاكلوا صوابعكم وراها، وبجد هتعجبكم جدا. بصوا بقى، احنا هنا البتاعة ديت خدت فوق وتحت وبشكل ودي كده، وزودنا لها المية اهو زي ما انتم شايفين، وهتغلي. حلو الكلام، حلو الكلام. دي كده كده عليها توابلها وكل حاجة يعني، مش احنا حاطين لها كل حاجة في الخلطة، فمش هنحط لها اي حاجة. بصوا بقى الحكاية دي، هناخد كام كبشة شوربة في الطبق الحلو ده، السن اللي قدامكم ده، اللي عايز يتكسر انا عارفاه. على قد الصينية البطاطس بتاعتنا الحلوة. تمام، تمام. الشوربة دي بقى هتودي الصينية في حتة تانية خالص، وجربوها وعلى ضمانتي. بص بقى توابلنا الحلوة: ملح، قرفة، بابريكا، كمون، مكعب من المرق اللي هو بطعم الفراخ، وشوية من الزعتر. قلبي المجموعة دي كلها مع بعضها، وحطيها على صينيتنا الحلوة، اسقي بيها الصينية كده. يا خرابي يا خرابي على الجمال، بجد بجد البطاطس كانت تتاكل حاف، اه والله العظيم، اي والله. اسألوا مجرب ولا تسألش طبيب. بص بقى ايه، مش شرط بقى ان انت تفرمي الطماطم وتحصريها وتحطيها. سيب الطماطم سليمة كده، بتتاكل بيبقى طعمها جنان، هيبقى طعمها حلو جدا. تمام. هنحطها فين؟ عايزه تدخليها الفرن بتاعك على طول كده، سيبيها تعيش حياتها. بس انا عن نفسي هسويها شويه من على البوتاجاز من فوق، وبعد كده هدخلها على الشوايه. حلو الكلام، حلو الكلام. ايه رأيكم السرعة؟ احنا بقينا في عصر السرعة اساسا. شايفين السرعة اللي انا بقيت فيها؟ خدت حبة شوربة، عملت منهم 2 طاجن ملوخية، ولا تقولي بقى طاجن مطعم ايه ولا مطعم ايه. الطاجن ده مش هتلاقيه عند اي حد، تمام. عندنا بس. شوية رز كده بشعرية كده سريع سريع، طبعا عملته معاكم كتير. والملوخية دي ملوخية ناشفة يا جماعة، دي ملوخية ناشفة. تمام.
وعملنا ايه تاني؟ اه، بصوا بعد ما اغرف الاكل كله هكون ناسي اصلا صينيه البطاطس عشان في الفرن، يعني انا ناسياها. شفتوا الخيبه اللي انا فيها؟ اه، طبق رز محترم، يعني ما يغركوش الطبق ده كبير على فكره، هو حلو كده ليا انا والولاد. يلا، وطبق شوربه كده، يلا فنجان شوربه، مش حرماكم من ايتها حاجه. حط اللي بيحب البصل كده زي يا جماعه يقول لي في الكومنتات ان انتوا بتحبوا البصل. شايفين شوربتنا حمرا ولذيذه وجميله ازاي؟ مش بيضه ومقيحه. وادي طبق الكاميرا نازله تحت، ايوه كده تعدلي. وادي صينيه البطاطس اهو، شفتوا؟ ايه رايكم؟ قولوا لي بقى تسلم ايدك. البطاطس دايبه دوب حرفيا، والله العظيم. دي اصغر صينيه في طقم الالمونيا المستطيل ده. شايفين السقسقه؟ يا وعدي.